intéressant aujourd'hui. Bien sûr، اي انسان معناتها عنده فكره، اي انسان عنده اي فكرة مهما كانت بسيطه، راهي تنجم تكون عندها تغيير كبير في المجتمع نتاعها وفي اي حاجه. donc اي فكرة مرحب بها. les profils كانوا موجودين، ما شاء الله عليهم، تبارك الله. لقيت ال profil de recherche ولا مازلت؟ لقينا برشا حاجات. اصلا فما حاجات ما كناش معناها نلوجوا عليهم، معناتها تو قلت pourquoi pas. وشنو les fautes à éviter pour entretien هكا rapide؟ les fautes à éviter، مثلا نحن نخدموا برشا digital، اللي ما فماش ال social media، معناتها برشا ناسين يحطوا ال social media، c'est bien. Voilà. Donc, merci beaucoup. عايشك.